إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم AOB Maroc، ومرحبا بكم في القناة الأخت ديالها AOB كندا. اليوم ندير فيديو خفيف ظريف سريع، يعني غير واحد 10 دقائق ربع ساعة de pause غنحاول ندير فيها واحد. كنت وعدتكم الى عقلتو شحال هادي غادي نوريكم واحد le site مزيان بزاف، انك غتعرف على جميع les universités، les écoles، les instituts، les collèges كندا كامله، وغتعرف على le système ديالهم كل واحد وكيفاش داير. وغيخليك هاد le site هذا، الا سكانيتي لهم les documents ديالك راه يقدروا يديروا لك une équivalence estimée، يعني الدبلوم ديالك نتايا ماشي l'équivalent ديالو، يعني par rapport au système scolaire il est situé par rapport à quel diplôme. OK، c'est pas une équivalence، هما غير كيسميوها étude comparative. في كابك مثلا كيعطوك واحد الورقة سميتها avis d'études comparatives ديال les études faites à l'extérieur du Québec. Donc هاد le site هذا بالزربه باش ما نشدكمش بزاف، هو هذا le centre d'information canadien sur les diplômes internationaux. Donc, le centre d'information canadien sur les diplômes internationaux. CICDI.ca. انتم كيف كتشوفوا هنايا هذا هو le site. انا نوريكم غير جوج ولا ثلاثة ديال les rubriques اللي مزيانين، وانتم بقاو تدخلوا راه تكتشفوا فيه شي حوايج كثيرة مهمة بزاف. هذا le site هذا راه كاين بالفرنسيه وكاين بغيتي انجليزية تكليكي على English هنايا وغادي يولي le site كامل غادي يولي عندك ب l'anglais، Canadian Information Center for International Credentials. OK، غتكتشفوا فيه شي حوايج vraiment مهمة بزاف. انا كيبان لي هذا احسن من خلال المعلومات المتواضعة اللي كنعرف، هذا le site هذا من احسن المواقع اللي كيعطيك اي معلومة بغيتيها، خاصة في التعليم. مثلا نمشيو les liens rapides، بغيتي مثلا قبل من هذه نوريكم حاجة اخرى. نمشيو l'éducation وتعرف واحد نظره عامة على l'enseignement في كندا. OK، le système éducatif كندا، كتجي هنا كتكليكي على éducation وكتختار un aperçu de l'éducation au Canada. هنا كيعطيك les ministères responsables ديال l'éducation au Canada. OK، le système d'enseignement primaire et secondaire détaillé ديالو. مثلا كليكيو على هنايا obtenir plus de renseignements. دابا كنشوفو على les ministères وكتلقى مثلا نمشيو لكيبيك، ها كيبيك كنكليكيو عليها، كيقول لك ال ministère de l'éducation، هذه هي ال ministère اللي مكلفة ب l'enseignement وحدها، le site internet، les références، téléphone، اليوتيوب، الصفحة ديال الفيسبوك، تويتر، l'adresse ديالهم، والوزيره déléguée ديال l'éducation. هذه سميتها هذه déléguée اللي خاصة سميتها بال ministère de l'éducation et d'enseignement supérieur du Québec، كتسمى ministre délégué. وكاين ال ministre اللي هو ديال جميع القطاعات ديال ال ministère de l'éducation اللي هو جون فرانسوا روبرش اللي كينتمي حزب la CAQ العنصري. OK، نمشيو ساسكاتشيوان، كليكيو على هنايا. Donc ministère de l'éducation de ساسكاتشيوان، ها le site ديالهم، l'adresse ديالهم، الايميل ديالهم، راه كتصيفطهم راه غيجاوبوك. هنا كاين داك ال drapeau ديالهم، le ministre شنو سميتو، الى اخره. غنمشيو مثلا نوفو برانسويك، NB، ها يا سيدي نوفو برانسويك في كندا، كيعطيك حتى في الخريطة فين كاين. OK، في كندا Atlantique. اشنو سميتها؟ هي سميتها ministère de l'éducation et du développement de la petite enfance du Nouveau-Brunswick، le site ديالهم الى اخره. ما علينا، اونتاريو مثلا. غتلقاو حتى عندها سميه اخرى، ministère de l'Éducation de l'Ontario. Colombie Britannique، British Columbia، هاي ministère de l'Éducation. غنمشيو مثلا مانيتوبا، سميتها ministère de l'Éducation et Formation du Manitoba. نمشيو سميتها البرتا، هي هنايا ministère de l'Éducation الى اخره. Donc كتكليكي على كل واحد كتعرف معلومة على ال ministère. بغيتي تعرف مثلا معلومات على l'enseignement، système d'enseignement ديالهم، كتكليكي على هادي وكيعطيك، بحال مثلا كنعاود نكليكيو عليها وكيعطيك في اي بلاصة le système ديالهم كي داير. OK، اي بلاصة le système. مثلا غنمشيو لكيبيك، voilà كيبيك، وكتكليكي على شنو بغيتي هنا، المعلومات اللي كنتي باغي. OK، très bien. كون كاع تكليكي على le site ديال ال ministère وكيعطيك plus de détails. ما علينا. OK، مثلا نعطيكم مثال، غنجيو غادي نكليكيو على هذيك. مثلا بغينا نكليكيو نشوفو البرتا، شي image ديالها. هاي دابا البرتا هي كاينه، نفس ال système اللي كاين في البرتا، British Columbia، Colombie-Britannique، مانيتوبا، Nouveau-Brunswick، Nouvelle-Écosse، ياكن، اونتاريو، نيفيت، بداو كيمشيو ليا السميات، ياكن، Northwest Territories، هادو Newfoundland and Labrador، هادو كلهم عندهم نفس ال système. انا نرجع لكم واحد l'image كانت عندي هنايا في الاول اللي هي هادي، نحاول نكبرها واحد شويه. voilà، مثلا بحال دابا كيباك كيقول لك عندك préscolaire، ال primaire وال secondaire، donc 11 عام، يعني 6 سنين في primaire و5 سنين، هاي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، و5 سنين في secondaire. كتكمل secondaire تقدر تمشي دير DEP وتعاود تزيد ASP. OK، و DEC 3 سنين تكنيك وعامين pré-universitaire و AEC غير عام. البكالوريا كدير ما بين 3 سنين و4 سنين، maîtrise ما بين عام ونص وعامين، دكتوراه 3 ans ou plus. كتجي لعند هادو كتلقاهم زايدين عام على كيبيك في primaire و secondaire و collégial. ما عندهمش هما DEP، ما عندهمش AEC، donc عندهم d'autres formations بحال دابا apprentissage، formation technique et professionnelle فيها من عام حتى 4 سنين، diplôme d'études collégiales، بكالوريا، maîtrise الى اخره. donc هنا كتلقى بزاف ديال المعلومات. نعطيكم واحد الملاحظة اخرى. بغيتي مثلا تعرف تمشي بالضبط شي province بغيتيها، غتمشي لهنايا trouver la réponse à vos questions. غتقول، كيقول لك هنايا فين بغيتي تسكن، où souhaitez-vous vous établir؟ غتقول لهم مثلا راني في كندا. Dans quelle province ou territoire du Canada؟ فين بغيتي في كندا؟ الناس دابا الطلبة اللي ولاو كيعجبهم سميتها Nouveau-Brunswick، كليكو على Nouveau-Brunswick مثلا اللي فيها حتى هي الفرنسية والانجليزيه. كيقول لك souhaitez-vous principalement étudier ou travailler؟ حنا دابا كنهضروا غير على les études. يمكن لكم من بعد ترجعوا وديروا simulation ديال étudier. قال quel type d'établissement بغيتي تمشي ليها، يا اما établissement postsecondaire ولا l'université ولا collège public ولا collège professionnel ولا école de langue، établissement فيها primaire secondaire، formation à distance. Établissement postsecondaire ما معناه؟ يا اما collège يا اما l'université. Donc نمشيو مثلا collège professionnel. كيسولونا عليه الناس هنا، كيسولك واش نتايا citoyen canadien ولا مقيم دائم؟ غتقول ليه لا سيدي. كيقول لك اش من بلاد خديتي فيها الدبلوم ديالك؟ OK، غتقول لي مارويكوس، Morocco، Maroc. فينا Maroc؟ فينا Maroc؟ M، voilà. كتقول ليه سير قلب لي الله يرحم والدي. غنمشي نقلب لك على l'information اللي بغيتيها على هذيك la province اللي انت بغيتي تمشي ليها، هو لقاها لك. Bon, كليكيو على هذا. Donc حنا قلبنا على Nouveau-Brunswick اللي كاينه هنا، هاي Nouveau-Brunswick، هادي Nouveau-Brunswick هي هادي. OK، هادي هي Nouveau-Brunswick، هادي Nouvelle-Écosse، Nova Scotia، هادي Prince Edward Island، île du Prince-Édouard. OK، والفوق منها كاينه Labrador، les Terre-Neuve et Labrador، جبال لابرادور. دابا حنا عزلنا les collèges de carrière privés et écoles de formation technique et professionnelle، حيت حنا في الاول داكشي طلبنا منه. OK، donc يعطيك هنايا سميتها، السمية ديال l'établissement، واش مدينة كاينه فيها. خلاص رحنا عارفينه في province، حيت يمكن لك ترجع هنا وتقول لي بغيت نقلب على هادو في مثلا Nouveau-Brunswick، كيبيك، مثلا اونتاريو. فين اونتاريو؟ تلقى وحده. OK، غتقول لي بغيت établissement reconnu ولا autorisé à offrir certains diplômes d'études الى اخره. المهم حنا ديك الساعة غادي نقولوا ليه واش بغيتي، بغيناهم بجوج public et privé، وغادي نكليكيو على، يمكن لكم تكليكيو على d'autres choses، اختاروا منها واش ب l'anglais ولا français. المهم انا غادي نوريكم غير un fil conducteur، وانتم بقاو تقلبوا راه غادي تلقاو داكشي اللي بغيتو. مثلا هو عطاك دابا في اونتاريو، حنا في اونتاريو. OK، la ville اوتاوا، New Liskeard، وانت غادي. OK، وانت غادي اللي بغيتها كتكليكي عليها، فهمتي؟ هذا كله اونتاريو، عطاك بزاف هنا. Bon، حنا غنحيدو هذا باش نسهلو لنا التقلاب، نحيدو اونتاريو، نحيدو كيبيك، ونقول ليه عفاك سير قلب لينا. Bon، دابا عطانا 42 résultats، غنمشيو نقلبو عليهم. مثلا غنشوفو شي collège، غادي نمشيو نختارو اللغة باش غالبا غادي يبغي الفرنسية. نقلبو على la langue privé، classification، langue، voilà. نكليكيو هنا، غنقولو حنا بغينا غير français. OK، نقول ليه rechercher. الا بغيتي ب l'anglais غادي تختار غير l'anglais، بغيتي anglais و français غتكليك على anglais français. هنا عطانا 12 ديال مثلا هنا centre de formation professionnelle. OK، كاين في North Tetagouche، كليكيو عليه مثلا، ها هو كليكيو عليه. كاين école de coiffure، كاين عطانا بالزربه. Donc هاد centre de formation professionnelle عطاك l'adresse ديالو، عطاك les langues و les informations ديال les programmes. كليكي عليهم هنايا، بغيتي plus d'informations غادي تتصل بهم ولا تدخل الموقع ديالهم اللي غتلقى فيه بزاف ديال سميتها ديال المعلومات. هادو غير c'est des renseignements généraux. OK، donc شنو اخر عاوتاني؟ هادي غير الطريقة اللي كنوريكم باش تقلبوا على les écoles. OK، واحد القضية بغيت نقول لكم قبيله، بالنسبة بغيتي تعرف شنو هو l'équivalent ديال الدبلوم ديالك. Donc évaluer un diplôme délivré à l'extérieur du Canada، هنا كتقول لي مثلا هادشي كنقولوا ليه حنا نقيدوا ليه زعما البلاد اللي حنا اللي انت باغي فيها. بلاتي، voilà، ici مثلا غنقولوا حنايا. كنا في الدبلوم عندك في اي دولة هنايا، فهمتيني؟ مثلا غادي نختارو موزمبيق مثلا، rechercher. كلشي هنايا موجود، كلشي Éducation Canada، orientation sur l'évaluation d'intérêt، كلشي راه اللي بغيتو غادي تلقاو في هذا le site رائع، vraiment غزال. OK، كتهبط كاع لتحت لا تلفتي، éducation les provinces et territoires، aperçu، évaluer un diplôme d'études، étudier au Canada، travailler au Canada. المهم بزاف ديال الحوايج. هاد الموزمبيق ما عرف فيهاش كاع. هاد التويتر ديالو انا نرجعو لهنايا، هادشي تكوانسا ليا هنايا. مشى لموزمبيق ويتلف. نديرو ليه المغرب ولا الويفي؟ لا لا، ويفي مزيان stable. نديرو ليه Maroc، Maroc voilà، ونقول ليه الله يرحم الوالدين سير قلب. سميتها واحد، بلاتي هنا كتبقى، هنا كيعطيك واحد le schéma كيفاش كيدير لك l'évaluation ديالك، كيفاش توجد الوريقات ديالك باش تلقى لي المقابل ديالها عندهم في كندا. هنا كيقول لك اول حاجة recevoir les documents، les documents كاملين خصك تسكانيهم وتصيفطهم ليهم، ومن بعد كيوصلك واحد l'accusé de réception. الثانية كيجي ي confirme le statut d'établissement d'enseignement des programmes d'études اللي انت صيفطتي لهم، authentifier les documents، comparer les diplômes d'études ديال اللي في المغرب مثلا مع اللي في كندا. هنا كيعطيك résultat ديال l'évaluation les comparatifs اللي داروا، ما كي communiquer و ليك le résultat، mobilité داكشي الخدمة الى اخره. donc انا كيعجبني هاد le site هذا صراحه، مخير بزاف. طلعوا الفوق lien rapide او التحت تلقاو faire des études au Canada، travailler au Canada، immigrer au Canada، فين واحد ريبرتوار اللي هضرت لكم عليه قبيلة ديال les établissements، les profils ديال les professions الى اخره. المهم نتمنى ان هاد le site هذا يعجبكم، خدموا فيه واكتشفوا فيه، راه فيه بزاف الحوايج. بغيت نشرح لكم بزاف ديال الحوايج هنايا، ولكن malheureusement j'ai pas assez de temps. كنشكركم على المشاهده، نتمنى هذا الفيديو هذا يكون تستافدوا منه. شكرا على المشاهده، السلام عليكم ورحمة الله تعالى.